سلام الفاميلا، وصلتني la commande ديالي دابا شي 2 سيمانات من عند امل cosmétique. وصلني هاد la box وجربته وعجبني وعطاني résultat، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم هاد la box. اول حاجة كتجي فيه هي هاد la carte، وكاينه هاد الصابونه هادي ديال اللبان والنيله، كتصلح للوجه وحتى الجسم، واعرة بزاف، فيها زيوت طبيعية والنيلة الاصلية وفيها اللبان الاصلي. وكاينه هاد الزيت ديال اللبان كنستعملها للوجه وحتى الجسم وحتى المناطق الحساسه، كيحارب لنا التجاعيد والخطوط الرقيقة اللي كتكون في الجناب ديال العين وديال الفم، كيحيدهم، كيحيد لنا النمس وتصبغات. وكاين هاد ال toner كيعطينا ضرر في الوجه، كيوحد لينا اللون البشره، كيحيد لينا ديك الزرقيه من تحت العين، كيسد لينا المسامات الواسعة وكيحيد لنا les taches. وكاينه هاد الكريم ديال اللبان كتبيض لينا، كتحيد لنا النمس الكلف، كتعطينا ضرر في الوجه. وهاد la box كاملة كيحارب لنا التجاعيد حيت فيه الكولاجين والكورتيزون. La page ديال امل cosmétique، les produits ديالها زوينين بزاف، غادي نخلي لكم la page ديالها هنايا وبغيتكم كامل تدخلوا عندها، راه غتجاوبكم على كاع les informations. وكاين هذا اللبان هذا الاصلي الاصلي يا البنات، الا قلت لكم الاصلي راه اصلي. صراحة les produits ديالها زوينين، vraiment يستاهلوا. انا كنبارطاجي معكم les pages اللي كيكونوا كيستاهلوا. طب انت عارفه ان زيت لبان الذكر من احسن الزيوت اللي تعالج البشرة وكمان تعالج الخطوط الرفيعة اللي حوالين العين وحوالين الفم، وكمان بيعمل على التجاعيد؟ ده مش بس ليه زيت بس، لا خالص، ده ليه زيت وكريم بالبان الذكر اهو، كريم الوجه والرقبة ضد التجاعيد بزيت لبان الذكر. فهو حرفيا من احسن الزيوت اللي بتعالج البشرة وبترطب.